12 13 كما قالوا الناس بكري، يعني 15. احنا توا في ليلة النص وإن شاء الله كل عام حين بخير. وش قعدت في رمضان عمر العدو. أما جرت العادة نتاع التوانسة أنه في ليلة النص ليلة الموسم تاع رمضان وهو كله مواسم نطيبوا حاجة مغرفة. وأنا اخترت اليوم مش نعمل كسي بالخضرة، وخممت الكسي بالخضرة نعملوا هكا بطريقة مستنبطة. قعدت نشوف نلقى اللي سناب القرطاج عندهم كسي يسميوه المغلوف، أكلي بكري نسميه كشكارة اللي مخلط وفيه برشا فيبر وباهي للمعدة، مخصص العباد اللي عندهم مشاكل في الديجستيون في الكولون والحاجات هذوما، هذا ينفعهم. حاجة جديدة فقلت نودكم بها. والطبيعة التحضير نتاعو سهل، خاطر كسي بالخضرة معروف، سلق سبناخ سناريا بطاطا حمص فول شايح، وكان زدنا عليه قديدة ولا عصبانة شايحة ما فيها باس. في المقفول نحطوا الطماطم والزيت نحطوا نقليهم، ومعاهم نرميوا الخضرة نتاعنا والدبابش وما كذا نمرقوا، وفوق هذاك نحطوا الكسكاس نتاعنا اللي بعدها حطينا فيه الكسكسي المغلوف هذا نتاعنا. تصور حكينا بطريف دام ثم سقينا الكسكسي البني، وهنا مش تجي عملية الغرفاء. بالطبيعة مش نغرف الكسكسي نتاعنا بالطنجرة من الطنجرة قصعة، ونحطوا فوق منه الخضرة نتاعنا اللي طابت في المرقة وناكلوه بالشفاء. وكما قلت هذا كسكسي موسم ليلة النص. وجرت العادة أهل تونس كلها في الليلة ذي أغلبهم يقولوا احنا 90% يطيبوا كسكسي، وكل واحد كسكسي كيفاش، اللي باللحم واللي بالبحر واللي بالدجاج واللي بالخضرة كيف نحن. واخترنا كما قلنا يكون بالخضرة باش ننوعوا باش نبدلوا شوية الحومات ناكلوا فيهم بطلة كل يوم، فكسكسي بالخضرة يعمل الكيف. ومن العادات اللي ارتبطت بليلة النص واللي عشتها وانا صغير ويبدو لي انها قاعدة تنقص، هو انه كي نجي نغرفوا المعجنة ولا القصعة اللي مش تخرج عشاء، واللي عادة نربطوها بالناس المتوفين، نعتبرها صدقة على الناس المتوفين. كانت المامة كبيرة البيت تجي تغرف المعجنة هذه تعيط للصغار كلهم دخلهم معاها الكوجينة، وتبدأ هذه مغرفة بابا سيفلاء، هذه مغرفة عمتي اللفلانة، هذا مغرفة حسيت. تبدأ تسمي في أسماء العائلة الناس اللي ماتوا، وإحنا الصغار نبدأ كاشخين وفمنا طاقة ورقتنا سايلة وعينينا كالفناجل. وهالأسامي ذوما اللي ما نعرفوهمش، عمتي زنيخة وعمي سي محمد وخالي ستي جاني، شكونهم هذوما؟ نبدو نجدوا فيها. مماتي شكون يا عمتي زنيخة؟ تقولي تعال بعدش في السهرية نقول لك. يا مماتي شكون عمي سي تيجاني؟ تعال بعدش في السهرية نقول لك. والسهرية ندو نستناو نشقوا فترنا بالعجلة وندوروا بيها حوايج بيتي، نحط هي بردتي وندوروا حذاها. تبدأ تحكي لنا عمتي الزنيخة كانت امرأة قمقومة زين وعين وقد وقوام واعتدال، تبا لا مرة أخذت 3 رجال بارك الله من زينها، أي مش واحد جا الآخر مالا كيفاش. أي وحنا يجد علينا ونبدأ نتخيلوا فك الناس هذوكم محلاهم ونحبوهم وديما ما نعرفوهم. وهذه كانت طريقة حكيمة متاع جدودنا باش يحبونا في عائلتنا، والصغار يرتبطوا بالكبار ويعرفوا اللي عندهم أصول وهمش قطع حبل جايب هوات. وهذاك علاش هالعادة هذه في الديار اللي مازالت موجودة الحمد لله إن شاء الله ربي يبقيها، وفي الديار اللي ما فيش موجودة كي يسمعونا ماذا بيهم يردوها العادة ذي، يحكيوا على صغارهم على جدودهم وعائلاتهم واللي يعرفوه من أقاربهم. ما فيها باس، راه صلة الرحم ما فيها كان الباهي، خاصة في ليلة فضيلة كما الليلة. وهذا خليني نقول لكم إن شاء الله كل عام حين بخير، وإن شاء الله ليلة النص نتاعكم مبروكة. وأنا احنا عاوناكم بالكسكسي نتاع سناب القرطاج، خاطر سناب القرطاج طعم لا ينسينا.